انت المدعي، استدعوا المتهم. 自動車修理工場を営むトニーと住宅補修の現場で働くヤーセル。حضرتك تدعي انه بتاريخ 2 تموز انت واحد عرس. ささいな口論が انتو اصلا شعب بلا اصل. 国を揺るがす法廷劇へと姿を変えていく。بديك تجبره انه يعتذر وتسمع من تمه دغري. حتى لو كنت من اكثر الناس المظلومين بالعالم. ياسر سلامي كمان صار عنده ردة فعل على الكلمات اللي استهدفت هويته، هذا شيء طبيعي. كان ماشي حالها لحد ما شرفته انت ومشروع العمار المرن. ما تخلي شغله صغيره مثل هيدي تخرب كل شيء. تجد هذه المحكمه نحن عايشين بهالبلد سيتون، كلنا اخوه. انا ما كان بدي ارفع دعوه منك، كل اللي كان بدي اياه اعتذار بسيط. ما حدا بحق له يحتكر المعاناة حضرة القضاة. 傷ついた二人が最後に見つけた新たな一歩に世界が涙した。判決、二つの希望。